بعد ما اتكلمنا في الفيديو اللي فات باستفاضة عن دايهاتسو شارد بكل موديلاتها بالتفاصيل الكاملة، هنتكلم النهاردة عن دايهاتسو كانشل. دايهاتسو كانشل من فئة العربيات الصغيرة الهاتشباج، واتصممت بشكل اساسي عشان تكون عربيه اقتصاديه في استهلاك البنزين وغيره، وكان اول ظهور ليها سنه 1994 ونزلت بكذا جيل. الجيل الاول مع موديل EX 660، وده كان في اول التسعينات مع موتور بقوه 660 سي سي، والجيل الثاني EZI 660 وده تم اطلاقه في منتصف التسعينات ونزل بتطوير عن الجيل اللي قبله في الكماليات والتجهيزات زي سنتر لوك وازاز كهربي. اما الجيل الثالث واللي نزل مع موديل باسم EXEZ 660 وده كان في بداية الألفية الجديدة ونزل بتطوير شامل في التصميم وتجهيزات وكماليات زي تكييف وازاز كهرباء مع سنتر لوك ومراية كهربية، والتجهيزات دي كانت بتنزل باختلاف الفئات، وبالتأكيد آخر فئات من الكانشل واللي كانت في الألفينات كان فيها كل التجهيزات مع حل العيوب اللي كانت موجودة في الموديلات اللي قبل كده. وتغيير التجهيزات مغيرش في المواصفات، فالمواصفات تشابهت في كل موديلات العربية بفئاتها مع تغييرات بسيطة جدا في كل إصدار. يعني كانت بتيجي بارتفاع من متر 38 سم لمتر 40، وطول من 3 متر 39 ل 3 متر 50، وعرض من متر 47 لمتر 51، بقاعدة عجلات من 2 متر 20 ل 2 متر 34، مع تانك بنزين من 30 ل 40 لتر، بمعدل استهلاك من 5 ل 7 لتر تقريبا لكل 100 كيلو. اما بالنسبة للموتور فزي ما ذكرت كان بيجي بقوة 660 سي سي بثلاث او 4 اسطوانات بنظام كربيراتير جر امامي، والموتور ده كان بيتميز بالاعتمادية وقلة الاعطال مع مميزات تانية للعربية زي مثلا الاقتصادية. فالكانشل تعتبر موفرة جدا في استهلاك البنزين، وزي ما قلت لك بمعدل استهلاك من 5 ل 7 لتر لكل 100 كيلو، وده معدل ممتاز. تالت ميزة حجمها، فبرغم حجمها اللي هنتكلم عنه في العيوب الا انه يعتبر ميزه كبيره في المدن والزحمه واللي بتلاقيها بشكل مستمر، فالعربيه قابله بشكل كبير للمناوره والتحرك ما بين العربيات. رابع ميزه الصيانه وقطع الغيار، صيانتها سهله على اغلب الصناعيه ومش معقده، وده لان اجزاء الميكانيكيه سهله. اما بالنسبه لقطع غيارها فرغم انها ممكن ما تكونش متوفره في كل المحافظات الا انها لو موجوده في سعرها رخيص وفي المتناول. اما اخر ميزه سعرها، واللي يعتبر قليل ومقبول جدا بالنسبه لناس كتير. دايهاتسو كانشل انتشرت في اسواق، واسواق تانية فشلت في الانتشار فيها، وده نتيجة للعيوب اللي كانت في العربية. اول عيب حجمها ومساحتها الداخلية، فالعربية ما تنفعش تماما انها تكون عربية عائلية، وده لانها ضيقة جدا من الداخل ويا دوب تستوعب 4 افراد، ده غير مساحات التخزين واللي تعتبر مش موجودة. تاني عيب تجربة القيادة، فللأسف العربية مش هتساعدك ومش هتسعفك في المنحدرات او لو في مطلع، وده بسبب ضعف عزم وقوة الموتور. تالت عيب الكماليات والتجهيزات، فدايهاتسو كانشل بتفتقد بشكل كبير لكماليات بالمقارنة بعربيات تانية من نفس الفئة. رابع عيب قطع الغيار، قطع غيارها مش متوفرة في كل المحافظات لكنها بتقبل قطع غيار بديلة. خامس عيب، فالعربية ما تقدرش تدوس معاك في مسافات طويلة او في طرق مكسرة، وده لانها مخصصة كاستعمال شخصي بشكل اكبر. اخر عيب اعادة بيعها، فاعادة بيعها سيئة وده لعدم انتشارها بشكل كبير، ده غير العيوب اللي ذكرناها. خلصت الفيديو. دايهاتسو كانشل عربيه للاسف مشكلها ممكن تبقى كتير وهتبقى صعبه عليك، خاصه لو معرفتش تتعامل معاها. فانا عن نفسي ما اقدرش اعتبرها قيمه مقابل سعر، وشايف انها عربيه استعمال شخصي فقط، وفي عربيات تانية كتير باسعار اقل مع امكانيات ومميزات اكتر. ما تنساش اللايك والسبسكرايب. سلام يا وحش.